يقول: ما ضابط في ليلة الجمعة أو فجر الجمعة قراءة ألف لام ميم السجدة وهل أتى على الإنسان؟ هل يقرأها كل جمعة؟ نعم، يقرأها كل جمعة، ألف لام ميم السجدة في الركعة الأولى، وهل أتى على الإنسان في الركعة الثانية كاملتين. هذا هو السنة، كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ بهما في فجر يوم الجمعة، ولا يقرأ بعضهما فقط، يقرأ بعض سورة ألف لام ميم السجدة وبعض هل أتى على الإنسان، بل يقرأهما كاملتين. هذا هو السنة، وهذا هو الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن لا يداوم عليهما، بل إنه يتركهما بعض الأحيان ليعلم الناس أن قراءتهما ليست بواجب.